هذا قلب اللوز محشي اللي درت لكم من قبل عادي simple، وهذا محشي. وطريقه ثانية في صنع القلب اللوز، بصح ثاني يجي ناجح. هذا بلا سمن، يعني تشيشه وماء وسكر فقط، راح يجي هايل ثاني. وهذا درت لكم محشي. شوفوا من بعد ما شربته ثاني يبس، شفتوا كيفاش شرب كامل الشربات. بعد ما نطفوه رجعوا ليه ال four ونخلوه، بعد نعاودوه نشربوه تشريبه ثانية.